مباشر يا جماعة، مباشر. اللهم صل على النبي، اللهم صل على النبي. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. تحياتي يا جماعة لكل المتابعين وكل الصيادين معانا في القناة، قناتكم قناة أخبار صيد السمك. أنا ونص أهو، طبعا خارب الدنيا طبعا. على صوتك يا نص. مساء الفل يا رجاله. احنا يا جماعة جينا الدورة وقت بتاع برضه اليومين اللي احنا قاعدين فيهم. طبعا احنا جايين بعد المغرب، فطبعا التصوير بيبقى وحش بالليل، بس هنحاولوا على قد ما نقدروا نجيب لكم السمكة وهي طالعة من المية. احنا بدأنا على قد ما نقدر نحسن في الصورة شوية وكده يعني. وان شاء الله معانا غمزة ايه. لو في حاجة النهاردة ان شاء الله برضه ايه هنصوروها بإذن الله. متنسوش يا جماعة تدعمونا بالاشتراك في القناة ولايك للفيديو. يلا سلام. بسم الله ما شاء الله. صلى على النبي. مباشر يا جماعة. مباشر يا جماعة. الفيديوهات دي مش هتلاقوها الا عندنا يا جماعة. مباشر بالليل اهو. بسم الله ما شاء الله السلطان اهو. يلا تابعونا. هو طب تعال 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 ناخدهم الاتنين مع بعض. بسم الله ما شاء الله يا جماعة، الاتنين اهم طالعين مع بعض اهم. اهو يا جماعة، وبتاعت انصار هناك اهي اهي مع بعض في نفس الطلعة. على مين؟ صلي صلي. هنا ماشي بعيد. صلي. امين. تعال تعال عليا، تعال. الصلاة على النبي، الصلاة على النبي، اللهم صل على النبي. خش عليه، خش يا باشا، خش. تعال تعال. اللهم صل على النبي. فراولة يا جماعة. بسم الله ما شاء الله يا جماعة اهو. فراولة اهو يا جماعة. بسم الله ما شاء الله اهو. بقينا نص عندك تمام. اتفضل شوية. يا ونجيب جماعة الماء. الشغل العالي يا جماعة. بسم الله ما شاء الله. الله ينور زكريا. حبيبي اه والله. طفي. اللهم صل على النبي، اللهم صل على النبي. على مهلك على مهلك. مباشر يا جماعة، مباشر. اللهم صل على النبي، اللهم صل على النبي، اللهم صل على النبي، اللهم صل على النبي. امسك امسك. شوف امسك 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 امسك. يا دوب يا جماعة على سنة اهو. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله يا جماعة اهو. شغل عالي اهو. يا جماعة مباشر. بسم الله ما شاء الله. مباشر يا جماعة، مباشر، كله مباشر من المية. مباشر يا جماعة، كله مباشر، كله مباشر، كله مباشر يا جماعة. شغل الليل اهو مباشر. جايب لكم شغل الليل مباشر من المية اهو يا جماعة. على مهلك على مهلك على مهلك. تعال اطلع يا وحش اطلع. على مهلك على مهلك. اللهم صل على النبي. على مهلك على مهلك. مباشر يا جماعة.
اللهم صل على النبي اهو. مش هتلاقي الغمزات دي يا جماعة والتصوير ده والصوت بتاع بالليل ده اللي عندنا ان شاء الله. السمكة طالعة بالليل كده اهو. يلا تابعوني. الاتنين مع بعض يا جماعة، كابورياية وبلطية، وكانوا في الحجار. هاتهم لحد نص عادي ابو محمد مس يا جماعه. اهو. ابو محمد اهو بيمثل الكابوريا، الكابوريا النيلي. يلا سلك سلك يا وحش. هو اصطاد بيه. يا جماعة بسم الله ما شاء الله. نص ابو محمد اهو. بسم الله ما شاء الله. ماشي نص. ما عرفناش نجيبها من المية دي. على مهلك على مهلك. بسم الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. على وحش. خليك انها عشان المية. بسم الله ما شاء الله. امسكوا في ايدك يا جماعة. بسم الله ما شاء الله. اللهم صل على النبي. على وحش. طب خلاص خليك ماسك في ايدك عشان يلا اللهم صل على النبي. يلا يا معلم. على مهلك على مهلك. هيطلع وحش. يطلع على مهلك. تعال على مهلك. كنت عاوزها من الاول دي. النوم يا جماعه. حاجه بسم الله ما شاء الله عم ماشي يعني. عشان ذكرية حتى يكون ماشي. صل على النبي. اللهم صل على النبي على مهلك. اللهم صل على النبي. اللهم صل على النبي على مهلك على مهلك على مهلك. اللهم صل على النبي. تعال بعيد عن صور. تعال بعيد. مباشر يا جماعة من المية اهو. بسم الله ما شاء الله. امسك اهو. امسك سنة. امسك سمكتك. انا هنا يا جماعة معلش هنمسكوا السمكة على طول، لان هي لو وقعت مننا على المية على طول، لان احنا جنب المية. اللهم صل على النبي اهو.